يا ابني. شوفي يا أمي، إذا في شغل التسعيرة بتبلش من 2000 ليرة، أنا بس بدي إياك تجيب الريمون يلي جنبك. الريموت هاي خدمة توصيل داخلي بتكلفك 5000 ليرة. خلص مو مشكلة، ريح حالك، أنا بجيب الريمون. شفتي والله التعب مو سهل. طيب جيب لي كاسة مي. إيه، باردة ولا عادية؟ باردة مع تبريد بتكلفك ب7000 ليرة. طيب عطشانة وبطلت، افتح لي هالشباك لشوف. بفتح لك الشباك عادي، بس بتعرفي فتح الشباك خطر على المفاصل، بتكلفك 10000. دخلك ليش هالتسعيرة كل شوي عم بتزيد معك؟ الله يخلي لنا اياك يا امي، تضخم العالمي ونحن مشمولين. ها طيب نادي لي ابوك. هاي تعتبر نداء صوتي داخل المنزل، باقة اتصالات داخلية بتكلفك 12000. وبعدين معك شو هاد كل شوي بترفع بترفع شو؟ لا يا امي بالعكس عم استثمر موهبتي، الله يسامحك. طيب شيل هالكيس وديه للمطبخ. يا لطيف، هاي رفع أوزان بدها تأمين صحي بتكلفك 20000. كيس عادي ما فيه شيء، شو مفكر حالك شلت كيس باطون؟ الإصابات ما بتعرف أحجام. روح شوف مين عم يدق على الباب. بشوف مين على الباب بس من دون ما افتح بتكلفك 5000، وإذا فتحت بتكلفك 8000، وإذا الشخص بعرفه بتكلفك 12000. شلون يعني إذا بعرفه بتغلى التسعيرة؟ لأني إذا بعرفه رح نقضيها ور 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 حكي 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 على الفاضي. روح نام، روح نام أحسن لك. أيوة هون اختلف الحكي، أنت عم تطلبي مني طلب خاص من الإدارة، يعني شفت الليل عم تطلبي مني اشتغله بالنهار، يعني نام بالنهار، هاد بكلفك 15000. يا إلهي شو صاير طماع هالولد. وينك؟ في عندي application خاص فيني على الموبايل، 10 طلبات مع تنظيف البيت مجانا. وقديش الاشتراك؟ 100000 بس. 100000؟ طبعا لانه فيه باقة VPN وراح اضحك على كل نكتة بتحكيها ببلاش. جيب لي هالشحاطة لشوف. لا هاي مهمة حساسة. وليش حساسة؟ لانه على الاغلب راح جيب لك الشحاطة مشان تضربيني فيها، صح؟ قديش بدك يعني؟ يعني بتكلفك 4 ضرب 12 تقسيم 6 بدل خطر 50000.